Antidote administered. هل طرحت على نفسك يوما هذا السؤال؟ لما لم تعد البشرية إلى القمر في السنوات الأخيرة؟ وفقا لكثير من الباحثين وعلماء الأشعة، تخفي وكالة الفضاء الأمريكية سرا شريرا عن العالم، ونحن لسنا على دراية بكل ما حدث ولا يزال يحدث على سطح القمر. يعتقد الكثير من الناس أن هناك سببا كافيا للاعتقاد بوجود قواعد غريبة على القمر. تقول الشائعات والوثائق التي رفعت عنها السرية والمبلغون عن المخالفات أن الحكومات في جميع أنحاء العالم بسبب ما لا تستطيع إخبار الجمهور بما يحدث فعلا على سطح القمر. فكرة وجود قواعد غريبة على القمر تفسر سبب توقف البشر عن الذهاب إلى هناك. أيضا مع تقنيتنا الحالية، لماذا لن ننشئ قاعدة استيطانية دائمة مأهولة على سطح القمر؟ ألن يكون بناء هيكل دائم على سطح القمر أسهل من إنشاء محطة فضائية عائمة تدور حول الأرض؟ أو التفكير في السفر واستعمار كوكب المريخ؟ وفقا لميلتون كوبر، يخبرنا ضابط المخابرات البحرية أنه لا توجد قاعدة قمر غريبة فحسب، بل يشير مجتمع الاستخبارات البحرية الأمريكية إلى قاعدة القمر الغريبة باسم لونا، وهناك عملية تعدين ضخمة تجري هناك، وأن المكان الذي يحتفظ فيه الكائنات بسفنهم الأم الضخمة بينما تتم الرحلات إلى الأرض في مركبات أصغر. بالإضافة إلى وجود عدد كبير من الأجسام الغريبة على سطح القمر، تسببت تصريحات رواد فضاء سابقين ومسؤولين حكوميين رفيعي المستوى وعلماء في ظهور نظرية مؤامرة عظيمة حول القمر وأصله الحقيقي. ومع ذلك فإن القمر هو على الأرجح أكثر الأجرام السماوية غموضا في نظامنا الشمسي، وقد أبهر الجنس البشري لآلاف السنين. ولكن هل هناك حقا قاعدة غريبة هناك؟ حسن، أعتقد أنك لا تستطيع معرفة ذلك، ولكن هل هي مصادفة أن هناك بعض الصخور القمرية التي تم العثور عليها تحتوي على معادن معالجة مثل النحاس واليورانيوم 236 ونبتونيوم 237؟ لا وجود لهذه العناصر بشكل طبيعي مطلقا في الطبيعة. كيف وصلت إلى القمر؟ اليورانيوم 236 عبارة عن نفايات نووية مشعة توجد في اليورانيوم المستهلك والمعاد معالجته. والأكثر إثارة للاهتمام هو أن النبتونيوم 237 عنصر فلزي مشع ومنتج ثانوي للمفاعلات النووية وإنتاج البلوتونيوم. مستحيل أن يتم تشكله طبيعيا. وكأنك تقول وجدت كعكة تشكلت طبيعيا في الطبيعة. قال الدكتور هارولد أوري الحائز على جائزة نوبل في الكيمياء أنه شعر بالحيرة الشديدة من الصخور التي عثر عليها رواد الفضاء على القمر ومحتواها من التيتانيوم. كانت العينات لا يمكن تصورها ومذهلة للعقل، لأن الباحثين لم يتمكنوا من تفسير وجود التيتانيوم. وفقا للدكتور براندنبور الذي شارك في مهمة تدعى كليمونتاين إلى القمر التابعة لوكالة ناسا، والتي كانت مشروعا فضائيا مشتركا حيث شاركت منظمة الدفاع الصاروخي الباليستي BMDO مع وكالة ناسا لإجراء بعض الأبحاث على القمر. قال: لقد كانت مهمة كليمونتاين مهمة استطلاعية بالصور،
للتحقق مما إذا كان شخص ما يبني قواعد على القمر لم نكن نعرف عنها. هل قاموا بتوسيعها؟ من بين جميع الصور التي رأيتها من القمر والتي تظهر الهياكل المحتملة، كانت الصورة الأكثر إثارة للإعجاب هي صورة هيكل مستقيم بعرض ميل بأكمله. بدا هذا مصطنعا بشكل لا لبس فيه، ولا ينبغي أن يكون هناك. بصفتي شخص في مجتمع الدفاع الفضائي، فإنني أنظر إلى أي هيكل من هذا القبيل على القمر بقلق شديد، لأنه ليس لنا ولا توجد طريقة يمكننا من خلالها بناء مثل هذا الشيء. هذا يعني أن هناك شخص آخر هناك. كانت هذه كلمات مخيفة حقا، لأنها ليست من شخص عادي. يبدو أننا لا نعلم الكثير، وما خفي هو أعظم.